قهرونا بالغلا، قهرونا بالضمان الاجتماعي، ما عطينيش حقي، قهرونا بالحقره، قهرونا بالظلم، قهرونا بالبطالة في المغرب، قهرونا بكل شيء. يعني انا ما بقيت مستحمله حتى شي حاجه. اختي دابا شنو كديري في الخدمه؟ كيفاش كتقسمي عندك الكرا وزمان بعدا؟ حنا جايين بعدا بالنسبة للكرا، كيفاش كديري في الكرا دابا؟ والكرا، مولات الكرا مجموع عليا الكرا، مولات الكرا كتسالني واقيلا شي 3 شهور يمكن. ولا ما خلصتي حتى حاجه، الزنقه. وهي ديك الزنقة اللي انا كرهتها، انا كرهت الزنقه، كرهتها كرهتها لواحد الدرجة اللي ما يمكنش. بالنسبة للخدمه، شنو كديري في الخدمه؟ كاين شي خدمة ولا مثلا كاين المحسنين؟ ومرة كنخدم في المعمل، مرة كنخدم في ال ménage، مرة كنبيع كلينيكس، مرة كيعاونوني الناس، كل مرة وشنو، مرة واكله، مرة اغلبية ما واكلاش.